لقاو فيها السيارة قلنا فيها السيارة مولاه وهبط وزاد بحلاسو هادشي اللي سمعنا عليه. تحطت هي قدام الكنيسة قريبة الكنيسة حطت السيارة وشي واحد من وراه لقاش بو كان قدام وكاين واحد من وراه باش يعطيه الطريق هبط وعطاه السيارة وزاد بحلاسو. شافوا البوليس بالله راه كانوا عساسة ديال الكنيسة بالله راه خلى السيروت وداك مول الطوموبيل اللي من وراه عطى البوليس السيروت قال لهم ديال الطوموبيل هذه البوليس مولا حولوه الطوموبيله مشكوكه فيها المشكوكه والطوموبيله مربانه واقيلا لقاوها خيونه وما عندهاش مديكلارين بها ولا شي اللي سمعت انا تنسمعها مع الناس حنا ما عندناش صحيح باش نقولوا شي حاجه اللي ما كايناش ما عرفناش حنا راه ما عرفناش حنا راه تنخافوا على روسنا بحال هكا تنخافوا على روسنا وتنخافوا على الكنيسه اللي حدانا لقاش الكنيسه اللي حدانا راه عايشين فيها حنايا حنا عندنا المعيشه ديالنا معاها الكنيسه خدامه خدامه يوميا الكنيسه كاع تيجيو لي هنايا اليهود كلهم تيجيو لي هنايا الكنيسه خدامه حط السيروس المون الطوموبيل من وراه المون الطوموبيل داخلك للمون وراه باش يعطيه الطريق عطاه للبوليس البوليس راه مولي صرحوا بالله الطوموبيل ديال شي واحد خلاه وزاد